طيب السلام عليكم. امبارح كان عندنا نوع من الامل والتفاؤل ان شاء الله يبقى فيه حاله ارتداد في السوق، بس كان كل خوفنا ان يعلن خبر او قرب انتهاء نتائج التحقيقات بتاعت روسيا تطلع ان هي تقول ان في انفجار ولا حاجه، وقلنا ان هيبقى خبطه سريعه وهنلم على طول ونطلع. تقريبا السيناريو ده كان ماشي لحد الساعه 10:30 11 الا ربع، الخبر طلع فعلا بالشكل ده، وبعد كده السوق فعلا تماسك والاسهم اشتغلت تاني والبورصات اللي كانت شغاله عليها. لحد ما جه اوردر كان بقدر التجاري، جه اوردر في التجاري، اوردر عرب اجريسيف جدا في البيع، باع كميات كبيره قوي في التجاري، خدت الاسهم معظم الاسهم الصغيره، وهنحط بين قوسين بقى كلمه الصغيره دي، لان الاستجابه لاول مره من فتره طويله ما تبقاش في الورق الكبير بنفس درجه التجاري. اول مره نشوف التجاري بينزل ب 7 و8%، وعندنا ورق زي هيرمس زي امار زي طلعت مصطفى، ورق كتير جلوبال، حتى القلعه الورق ده كله تماسك ما اداش بنفس الدرجه من النزول. عشان كده انا متوقع او متخيل ان لو الاوردر بتاع التجاري خف شويه ممكن الدنيا يحصل فيها تماسك. وهرجع واكرر تاني، احنا ممكن نتكلم في بعد النزول العنيف ده عن فكره ارتداده تستغل لتخفيف المراكز ما تستغلش للشراء. ممكن نتكلم على ان احنا نزلنا كتير قوي فالمفروض نطلع شويه، مش هنتكلم عن اننا الشهر الجاي كله هيبقى كويس. انا قلنا الكلمه دي تقريبا من اول الاسبوع اللي فات، قلنا نتكلم على فرص نخفف فيها او نتريد شورت تيرم جدا، لكن مش هنتكلم على ان الدنيا منوره قدام والدنيا حلوه قدام، لان ده مش وارد في وفقا للمعطيات الحاليه. فقدام خطر، في الخطر اكتر كمان ومخاطر اكبر من الوضع اللي على الشورت تيرم. اللي على الشورت تيرم احنا امتصينا معظم النزول. الاوردر الاجريسيف بتاع العرب ده المفروض ان هو هيقف، لكن تبعات الحادثه نفسها هتجيلنا ميديم تيرم. يعني عشان الضرب الكبير اللي احنا خدناه ده احنا ممكن نحاول نتمسك بالامل في الشورت تيرم، لكن عشان الحادثه والمعطيات الكتير اللي حصلت في الفتره الاخيره الميديم تيرم واللونج تيرم مش واضح بدرجه تديك ثقه انك تشتغل عليها، خصوصا ان العمله عندنا المشاكل بتاعتها لسه بتتفاقم. الاجراءات اللي بيعملها البنك المركزي اجراءات لحد دلوقتي لا ترتبط بالواقع، سواء الحفاظ على سعر 67 او رفع الفايده بالشكل العظيم اللي عملوه ده. الاجراءات دي عكسنا خالص، مش معانا، فبلاش نتكلم في ابعد من حاجه قريبه، والحاجه القريبه دي للاسف مش هنتكلم ان عمرها طويل، ده تبقى مجرد ارتداده. بنتمنى ان هي تكون من المستويات دي وما يكملوش ضغط علينا بالشكل اللي حصل امبارح. الاسواق الامريكيه والاوروبيه كله طالع، رغم ان امريكا مش طالعه كتير، لكن اوروبا كانت طالعه امبارح كويس قوي. امريكا طلعت شويه وبعدين خسرت كل اللي نزلته. برنت قلنا بقى غيرنا ال 45 وديناها لحد 43 ونص، هو شغال في الحتت دي بيطلع لحد 44 ينزل تاني 43 70، شغال في النقط دي لحد دلوقتي. كسرها بعنف هيجيب لنا ضغوط عرض اضافيه. اللي كان بيبيع برضه عشان ما حدش يفكر ان العرب اللي بيبيع ده كان بيخرج خالص، هو لا ما كانش بيخرج خالص، كان عنده ايجارات ثانيه وهو بيضخ اصلا عموما استثمارات موجوده في مصر. مجلس الوزراء بيوافق على دعم قطاع السياحه والتعاقد مع شركه دوليه للدعايه لمصر. اعتقد متابعات الموضوع على السياح قدامها 7 8 شهور على ما تبدا تخف مش ترجع لمعدلاتها. يعني الاثر هيمتد 7 8 شهور لحد ما الناس تبتدي تيجي تاني والحظر يبتدي يترفع ونرفع اجراءات الامن في المطارات والحاجات اللي زي كده. الجنيه مستقر امام الدولار في عطاء البنك المركزي الدولي 7.73، والسوق السوداء بعد الخبر بتاع روسيا امبارح طلع لحد 8 جنيه 60. ستاندرد اند بورز بتراجع نظرتها المستقبليه لثلاث بنوك وخفضت النظره المستقبليه للتجاري والاهلي ومصر الى مستقره. طيب حد يقول اصل الخبر ده هو السبب الاساسي؟ لا، الخبر ده مجرد ما النظره بتتغير للاقتصاد الكلي انت اصلا مكشوف على الاقتصاد الكلي، فاحنا اتخفضنا من ايجابيه لمستقره، يبقى كل البنوك اللي مكشوف عليها هتنزل على طول من ايجابيه لنفس الدرجه. فمجرد تخفيض النظره المستقبليه للاقتصاد انت بتعرف ان البنوك هتتخفض مباشره. الخزندار عضو مؤسس في القلعه، استكمال 60% من مشروع مسار التكرير. المشروع تكلفته 30 مليار، يخفض نصف استيراد مصر من السولار والديزل 6000 عامل، وبيهدف الانتاج 4.1 مليون
طن من الوقود سنويا. ده تقريبا اهم حاجه بالنسبه للاستثمارات القلعه في مصر. المفروض ان هو كان هيشتغل ما نعرفه على 2016. الموضوع كده يبدو ان هو هيكمل لحد 2017 على بال ما يبدا يشتغل او حاجه من هذا القبيل يعني. النصر تصنيع الحصيلات بصدد توقيع عقود توريد لالمانيا وايطاليا والمانيا وبريطانيا. الدنيا بدات المفروض انها تتحسن، خدوا جزء من الفلوس سددوا بيه حاجات، لكن انا مش شايف ان فيها افق كبير قوي في شركه زي النصر لتصنيع الحصيلات، ومش شايف ان الشغل اللي عندهم او حجم الاعمال اللي عندهم هتقدر تغطي المصاريف وتحولهم لمكسب او اي شيء من الموضوع ده. جنرال تورز بيقول ان 80% من الحجوزات الالمانيه تم الغائها من عند الشركه تماما بعد حادث الطياره. البورصه بتوقف التعامل على العقوبات الدوليه المتطوره لحين ارسال المركز المالي معبر عن الوضع الحقيقي للشركه معتمد بمجلس الاداره. الخبر ده عمل شويه لخبطه بسبب الصيغه اللي نزلت بيها. باختصار شديد الشركه كانت جت في 11 اللي فات سنه 2014 وبعت للبورصه بيان ان هو قفل المصنع ومشى العماله ومشى حتى عساكر الامن، مشى كل حاجه وقفل كمان المركز الاداري بتاعه. فلما بعت مركز مالي 31/3 ما بعتش بتاع 6، فلما سالوه على 6 قال لهم المركز المالي بتاع 30/6 هو بتاع 31/3 عشان انا كده كده ما عنديش نشاط. راح باعت للبورصه في شهر 8 ان هو بدا يشتغل ولسه ما بعتش 30/9. عشان كده البورصه لما قالت تبعت لي مركز مالي معبر عن الوضع الحقيقي للشركه تقصد انك رجعت اشتغلت شهر ونص او شهرين في الفتره بتاع الربع الثالث ده، ابعت لي حاجه معبره انت وصلت لحد فين، انما ما فيش حاجه اتبعتت وبيصلحوها. البورصه ازالت مخالفات على جنوب افريقيا بجلستين مضادتين لعمليات بيع منفذه على 685,000 سهم من الشركه. الجلسات دي كانت 8 و9 نوفمبر. كانوا عندهم حدث جوهري تقريبا اجتماع مجلس اداره اعتمدوا عليه قوائم ماليه، وهم المفروض يبقى عليهم بلوك 5 جلسات، فهم لسه جداد في الموضوع فاشتغلوا عادي. فالبورصه عملت اوردرات شراء عكس البيع اللي هم كانوا عاملينه. القوميه للاسمنت بتقرر استمرار نشاط الشركه على الرغم من ان الخسائر تعدت نصف راس المال. واخر خبر عموميه مطاحن جنوب القاهره تقر اضافه نشاط الاستثمار العقاري للشركه. كل شركات المطاحن عملت نفس الاجراء. سواء شفنا امبارح في بدايه الجلسه كان في محاوله من القوى الشرعيه لوقف الضغط البيعي، لكن كان دون جدوى وانا وشرطه السوق قفلوا على الانتفاضات. النهارده لسه بالنسبه لايجكس اعتقد هيبقى في بدايه الجلسه في نزول ممكن يوصل من يعني نقول 100 بونت. احنا في فرق في التجاري لوحده في 2 جنيه من الاقفال، فده هيبقى في بدايه الجلسه هيبقى فيها ذعر. والضغط البيعي بتاع التجاري هو الاساس. احنا قلنا من يومين لو التجاري كان واقف الضغط البيعي بتاعه كان في محاولات ممكن السوق يطلع، وكان في بعض الاسهم بتحاول تطلع، لكن عشان التجاري مش عارف يطلع كان الاسهم معظمها ايرادات الشراء بتاعتها كانت واقفه او كانت بتشتغل في نفس الاسعار اللي هي كانت شغاله عليه. بالنسبه لشركات الانترادي في مؤشرات لو الدنيا ظبطت النهارده هتبقى اشارات ايجابيه جدا، ونقول ممكن تبقى فيها بدايه ارتداده، ودي ما اعتقدش ان هي هتبان الا بعد ساعه ونص او ساعتين من الجلسه. لو ده اتحقق، لو التجاري رمى في بدايه الجلسه بدا يلم تاني، ده هيبقى شيء كويس، بس مش محدش هيقدر يجزم الا لما نتاكد لما يفوت على الاقل ساعه ونص او ساعتين من الجلسه، وهنشوف هل هيبقى فعلا مستويات اللي هي 6200. احنا قلنا عندنا منطقه دعم مهمه قوي اللي هي من 650 6200، هل توقف الضغط البيعي ده ونشوف ان عندها ارتداد كويسه ولا لا. ايجي اكس 70 عندنا مستوى دعم مهم قوي رئيسي اللي هو 345 احنا قافلين عنده، وده الهستيريكال اللي احنا عملناه في 2013 واقف عنده ومفيش اي شراء، وبالعكس ورق السعيد كله بيبقى نازل. امبارح 6 ورقات بس طالعين في الايجي اكس 70 و60 ورقه نازله و4 كانوا تعادل. فلو 345 كسر دي هنشوف مستويات جديده بالنسبه لل 70. تركيزنا كله في الارتداد هيبقى مصاب لو ربنا نفس الحاله اللي ظهرت النهارده الارتداد هيبقى في الورق اللي فيه سيوله بتاع ايجي اكس 30 اقواهم، وكانت باينه قوي الفتره اللي فاتت كان عز حديد هرماس طالعه. الثلاث ورقات دول هم دول اللي كانوا فيهم شغل الفتره اللي فاتت.